مساكم الله بالخير ويا هلا وسهلا فيكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج مجتمع واعي. مساك الله بالخير بسام. مساك بالخير رقيه ومساكم الله بالخير مشاهدينا، يا هلا مرحبا فيكم. اليوم طبعا يوم استثنائي تعيش المملكة واهلها في خلال هذه الفترة الاستثنائية. طبعا تواصلت الدراسة في البحرين وما توقفت ولله الحمد. اليوم تم إعلان النتائج لكل المراحل الدراسية. بالفعل يعني بسام اليوم نقدر نقول عنه أنه هو يوم غير عادي، يوم احتفال وفرحة بإنجاز كبير تحقق، فرحة باجتياز مرحلة دراسية. اليوم كل الطلبة يشوفون نتيجة التعب والجهد الكبير اللي بذلوه في هذا العام الدراسي الاستثنائي. واليوم بعد يعني مو بس أبنائنا الطلبة يكونون مستانسين وفخورين بنتائجهم، ترى حتى أولياء الأمور اليوم يحصدون ثمار متابعتهم واهتمامهم في متابعة أبنائهم. بالتأكيد كان لهم دور كبير طبعا أولياء الأمور في هالمرحلة بالذات، من خلال توفير كل ما يحتاجه الطالب من مستلزمات لإنجاح عملية التعلم عن بعد واللي فرضتها جائحة فيروس كورونا. يعني لابد بس ان احنا يمكن نتكلم في بداية البرنامج عن الجهود الكبيرة اللي بذلتها وزارة التربية والتعليم بتهيئة كل الأجواء وتوفير كل الأمور المطلوبة لاستمرار عملية التعليم، سواء كان من خلال يعني البوابة التعليمية أو من خلال وسائل التواصل الاجتماعي أو حتى من خلال الحصص المتلفزة اللي ترجمت تعاون كبير ما بين وزارة التربية والتعليم وما بين وزارة شؤون الإعلام. ويعني أكيد كلنا شفنا أن تم عرض الكثير من الحصص المتلفزة على القناة الرياضية الثانية بشكل مستمر، وهذا الشيء كان لضمان استدامة التعليم واستفادة الطلبة من الدروس. الجميل أن كل هذه الدروس موجودة اليوم في يوتيوب، صح موجودة، يعني يقدر يتابعها حتى في سنوات قادمة إن شاء الله. اليوم كل الجهات تتكاتف وتتعاون من أجل الوصول لنتيجة واحدة، وهي اجتياز هالمرحلة بكل نجاح وتفوق والحفاظ على مكتسبات الوطن ودعم الجهود الوطنية اللي يبذلها الفريق الوطني للتصدي لفيروس كورونا من خلال الالتزام بكل الإجراءات الاحترازية والتعليمات الوقائية اللي أقرتها الجهات المختصة. طبعا ولا بد احنا نكرر مثل ما دائما نبتدي في برنامجنا ونختم دائما، احنا نقول لابد من ان احنا يعني نلتزم بالاجراءات الاحترازية من خلال لبس الكمام بشكل مستمر والحفاظ على نظافة اليدين وتعقيمهم بشكل دائم، والاهم من ذي كله طبعا تطبيق مبدا التباعد الاجتماعي، والنتيجة باذن الله هي القضاء على فيروس كورونا. نرد نكرر ونقول الف مبروك لكل الناجحين مرة ثانية، وانا حابة اقول لكم ان باجتهادكم ودراستكم انتم قمتوا بدور كبير في هذه المرحلة. خلكم معنا مشاهدينا وتابعوا فقراتنا المتنوعة، لكن اكيد من بعد هذه الفاصل. حالة مصابة راح تجمعات عائلية، وكانت النتيجة أن 33 واحد في هذه العائلة فقط أصابهم اللي هو كوفيد 19. يعني الوضع متعب نفسيا لما أنت تشوف الأشخاص من نفس العائلة تتعب، أن أنت تشوف أفراد نفس العائلة يجون بنفس الكسرة في عيونهم. يعني اضطرينا نحن نفصل الأم عن الولد، وكان بينهم زجاج، فنظرات الأم إلى الولد وحسرتها عليه. وصوت بكاء هذا الطفل يعني يرن في إذني. إذا غمضت عيني تغمض عيني بس ساعتين، باقي الأوقات كلها عمل، ما تحس بوقتك بتاتا. التليفون 24 ساعة شغال، ليل نهار على طول يعني، فحتى مع وجودي في البيت أكون كأني مو موجودة. شنو ذنب طاقم طبي يجتهد ويتعب ويكافح وفي ناس مستهترة؟ هذه المستهتر بأسلوبه هذه وبعدم اكتراثه بأنه يلتزم بالتعليمات وبالإجراءات الاحترازية يؤدي إلى انتشار المرض، ولا قدر الله ممكن أنه يتسبب في وفاة أحد أفراد عائلته، وهذا أعتقد التأنيب الأكبر. أنا عندي بنت وحيدة كانت في الشهور الأخيرة من حملها، مدة شهرين أنا ما شفت بنتي. لولا دعم زوجي وأولادي ما استطعت أن أصمد. أمي وأبوي تعبانين شوية، كبار في السن، وفراقهم صعب، وعدم قدرتي أنني أعتني فيهم بشكل يعني مناسب يستحقونه بعد صعب علي. طبعا احنا يسوون لنا على طول كل اسبوع تقريبا نجري اللي هو العينات على اساس تتاكد، لكن بعد الواحد دائما يخاف انه هو يعدي، وخاصه انه هو بيعدي اقرب الناس له. قبل كم من يوم انا كنت نازله من على الدري ركيض وهو واقف تحت، وقف اقول له وش صاير؟ اللي يقول لي لا انا عبالي جايه تحضنيني، انا ما اقدر حتى اني احضن ابوي. هاي زينب. أتمنى الصحة للجميع ولا تشوفون أي مكروه، نبي بس أنكم تلتزمون. ما حد يتمنى أن أحد عزيز عليه ينحط في هذا الموقف أو أنه يكون في هذا السرير. يعني المجتمع هو سلاحنا، يعني وعيه هو سلاحنا الحين في هذه الفترة. إذا هو التزم بمسؤولية فهذه طبعاً بيحمي أحبائه وبيحمي أهله وبيحمي أهل البحرين كلهم. حياكم الله من جديد. دائما ما نؤكد على دور الفرد ومسؤوليته في صد الشائعات، كونه خط الدفاع الأول بوصول أي معلومة إليه من خلال وسائل التواصل الاجتماعي وغيرها، واعتماده بشكل أساسي على استقاء المعلومات من مصادرها الرسمية. يعني نعم بسام، خصوصا في هذه الظروف الاستثنائية والتزام المجتمع بتواجده في المنزل زادت نسب الشراء عن طريق الإنترنت، وهالشيء يمكن يعكس وعي المجتمع وتعزيز مبدأ التباعد الاجتماعي اللي احنا دائما ننادي فيه، لكن في نفس الوقت لازم نكون عارفين الطريقة الآمنة في التسوق الإلكتروني. اليوم يسهل الحصول على الأخبار من خلال قنوات التواصل الاجتماعي عبر الموبايل وغيره من الأجهزة المتطورة، إلا أن في ظل الأزمة الصحية العالمية اللي نواجهها وهي انتشار فيروس كورونا، لعبت هذه القنوات دور كبير في نشر المعلومات الخاطئة والإشاعات اللي انشرت الذعر والهلع في مجتمعنا. فالعديد من أفراد المجتمع غير مدركين بأن نشر الشائعات عبر قنوات التواصل الاجتماعي جريمة ويتخذ عليها إجراء قانوني. وللحد من انتشار الشائعات يجب على الفرد عدم نشر أي معلومات غير مؤكدة وتفادي عقوبة السجن. وبناء عليه توصي الإدارة العامة لمكافحة الفساد والأمن الاقتصادي والإلكتروني بالتأكد من المعلومات قبل نشرها، وذلك بأخذ المعلومات من مواقع الجهات الرسمية. خلك قد المسؤولية ولا تساهم في نشر الشائعات. للحديث أكثر حول هذا الموضوع يسرنا تكون معنا عبر الهاتف النقيب الركن حياة عبد المجيد أحمد، رئيس فرع بإدارة مكافحة الجرائم الإلكترونية. نرحب فيك بداية، مساك الله بالخير سعادة النقيب. سعادة النقيب الركن حياة عبد المجيد معنا؟ الصوت غير واضح. ألو. مسي عليك بالخير سعادة النقيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الصوت واضح عندك الله يسلمك؟ لا للأسف مو بواضح. مو مشكلة، احنا بنعاود الاتصال فيك سعادة النقيب، يعني خليك معانا، لكن بناخذ هذا الفاصل مشاهدينا الكرام، يعني نعتذر عن هذا الخلل في الصوت وراجعين نكمل معاكم بالطبع مع سعادة النقيب حياة عبد المجيد، بنتكلم عن يعني مكافحة الجريمة الإلكترونية، خلكم معنا. قسما ووعدا نصون ونحمي البلد، ملكا وحكومة وشعبا، أرضا وجوا وبحرا. البحرين أمانة في أعناق رجال الداخلية، خدمة المجتمع من القيم الأساسية، جيلا بعد جيل ينقل رجالها عهدا ورسالة، العمل بإخلاص وتصميم على أمن المواطن والمقيم. وتبقى في المعالي دوم، وحنا لجلها عين وقلب ما يعرف النوم. عسى الله يديم رايتنا وتبقى في المعالي دوم، وحنا لجلها عين وقلب ما يعرف النوم. كلنا فخر بالمملكة نرفع بها راس وجبين، كلنا تحيات كبار واجلال الى رجال ونساء وزارة الداخلية، الله يعطيهم الصحة والعافية. يمكن مشاهدينا قبل الفاصل كنا نتكلم عن موضوع مسؤولية الفرد في التصدي للشائعات عبر مواقع التواصل الاجتماعي، كذلك ايضا مسؤوليته في التسوق الالكتروني الامن. هناك جهود مبذوله تقوم بها يعني ادارة مكافحة الجرائم الاقتصادية والالكترونيه في وزارة الداخلية، ونجدد التحية للحديث اكثر عن هذا الموضوع مع طبعا النقيب الركن حياة عبد المجيد احمد، رئيس فرع بادارة مكافحة الجرائم الالكترونية. نقول لك مساك الله بالخير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أمسي عليكم بالخير أختي رقية وأخوي بسام وعلى السادة المشاهدين. يا هلا يا مرحبا فيك. طبعا مكافحة الشائعات هي مثل ما قلنا مسؤولية مشتركة، وانتم في إدارة مكافحة الجرائم الإلكترونية عندكم آلية في هذا الجانب. بداية نعرف للسادة المشاهدين ما هي الشائعة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا الشائعة هي نشر معلومات أو أخبار لتأويل حدث، أو مثل ما نقول أحداث تخص أشخاص أو تخص مؤسسات أو دول لتحقيق أهداف مادية أو زعزعة الأمن العام أو تشويه لسمعة الأشخاص. نعم. نعم، يعني النقيب بحياة لو بغينا نستفسر ونقول يعني شلون ممكن بزيادة وعي الجمهور ان احنا بحيث ان وعيهم يعني لا يساهم في نشر الشائعات، بل بالعكس انه يكون عنصر مقاوم لها والحد من خطورتها. حقيقة تلعب الشائعات دور كبير في صناعة الأزمات، والمقابل يعني مقابل ذلك تعتبر هذه الأزمات أرض خصبة لظهور هذه الشائعات. فمن المتفق عليه بأن القضاء على هذه الشائعات أمر صعب. ليش؟ لأن معظمها أخبار كاذبة مجهولة المصدر، وممكن أنها تكون نتاج لمشاعر أو تفسيرات لبعض الأحداث أو الإجراءات أو حتى الإشاعات، بحيث أن تكون هذه الإشاعات ممنهجة تهدف إلى خلق الضعف في المجتمع. ومن الصعب أيضا الرد على جميع هذه الشائعات وتكذيبها، بل يجب العمل على الحد منها والسيطرة عليها من خلال مجموعة من الإجراءات اللي تقوم بها وزارة الداخلية، منها تحديد منصة إخبارية تتميز بالمصداقية والشفافية وتستسقى منها الأخبار، والعمل على توعية وتثقيف المجتمع بأخذ هذه الأخبار من هذه المنصة فقط. ثانياً العمل على رصد الشائعات بشكل مستمر والعمل على تكذيبها وتقديم نشرها للقضاء. ثالثاً التواصل مع جميع المواطنين والمقيمين من خلال مقابلات صحفية أو برامج تلفزيونية، والعمل على اطلاعهم على هذه الإجراءات اللي يتم اتخاذها وسبب اتخاذها لخلق مجتمع واعي ومثقف. نعم نقيب حياة، احنا يعني لابد علينا ان احنا نجدد دائما الخطاب النصح والارشاد من خلال يعني برنامجنا كذلك. يعني هناك عدة وسائل للتصدي للشائعة، منها استقاء المعلومات من مصادرها الصحيحة واللي يسهم في الحد أيضا من انتشار هذه الشائعات. يعني هل يمكن أنك تلقين الضوء على هذا الجانب؟ اي نعم، الإدارة العامة لمكافحة الفساد والأمن الاقتصادي والإلكتروني تعمل على رصد الشائعات حتى قبل انتشارها، لتأخذ يعني دور استباقي قبل انتشار هذه الشائعة. وتقوم الإدارة العامة خلال عملها اليومي بتقديم محاضرات وورش عمل لكافة فئات المجتمع، تبين من خلالها أهمية القضاء على هذه الشائعات وأيضا الإطار القانوني اللي يجرم نشر الشائعات. وهذه المحاضرات تصب في زيادة وعي المجتمع، وأيضا هناك تعاون دائم بين جميع إدارات وزارة الداخلية على كافة المستويات، يعني لتحقيق الهدف الأسمى لوزارة الداخلية وهو خلق بيئة آمنة في مملكة البحرين. هناك أيضا تعاون مستمر بين الإدارة العامة وبين الإدارة العامة للإعلام والثقافة الأمنية اللي تقوم بدورها على أعلى المستويات في التواصل الإعلامي المستمر، سواء كان على صعيد الإدارات الأمنية التابعة لوزارات الداخلية أو حتى على صعيد التواصل مع كافة الوسائل الإعلامية المحلية العربية والعالمية. وأيضا المركز الإعلامي أهداف وخطة عمل إعلامية تنبثق من منطلق الحرص على تحقيق مبدأ الشفافية لتقديم المعلومات والأخبار. نعم، يعني لو كان يعني نبي نتكلم أكثر في أيضا السياق اللي هو خلق البيئة الآمنة، يعني مثل ما نعرف اليوم نقيب حياتنا في ظل هذه الظروف الاستثنائية يمكن مع الجلوس في المنزل ومحاولة اللي هو طبعا يعني تجنب الخروج إلا للضرورة، صار يمكن التسوق الإلكتروني من أكثر الممارسات المنتشرة حاليا، لكن يبقى السؤال شلون ممكن المتسوق يحمي نفسه في هذا الشأن بحيث أنه ما يكون أبدا عرضة للاحتيال؟ نعم، هناك عدة نقاط طبعا أو العديد من النقاط اللي يجب على المتسوق الإلكتروني مراعاتها عند القيام بشراء سلع عن طريق الإنترنت. ومن هذه النقاط مثل ما نقول التحقق من سمعة الشركة اللي ينوي الشراء منها، وأيضا الحفاظ على سرية كلمات العبور الخاصة بالمتسوق نفسه، أو أيضا التأكد من الموقع الإلكتروني قبل إدخال المعلومات الشخصية بحيث أن هالموقع ما يكون وهمي، والاحتفاظ أيضا بفواتير عمليات الشراء عند شراء هذه السلع، واستخدام بطاقة التسوق الإلكتروني أو التسوق بالإنترنت وليس البطاقة العادية، يعني طبعا تكون ذات المبلغ المحدود بحيث أنه إذا قمت بتعبئتها فقط بهالمبلغ اللي أنت يعني المراد شرائه، يعني ما تعبيها بمبالغ أكثر. نعم، ذكرت يعني مسألة المواقع الوهمية، وهذا يقودني يعني لسؤال أن كيف تتعاملون أيضا في إدارة مكافحة الجرائم الإلكترونية مع الحسابات الوهمية، وعلى سبيل المثال الحسابات اللي تطلب مساعدة مثلا؟ نعم، الإدارة العامة لمكافحة الفساد والأمن الاقتصادي والإلكتروني تقوم برصد هذه الحسابات الوهمية من خلال طبعا فريق عمل يعمل على مدار الساعة عندنا لتأخذ يعني دور استباقي قبل وقوع الجريمة. وتقوم الإدارة العامة خلال عملها اليومي برصد هذه الحسابات اللي كان من إنشائها هدف يعني احتيالي أو تشويه سمعة شخص أو أي مؤسسة من المؤسسات. والجدير بالذكر أيضا أن مملكة البحرين وقعت على العديد من الاتفاقيات الأمنية بينها وبين عدد كبير من الدول، الهدف منها محاربة الجرائم الإلكترونية اللي طبعا أنفت اليوم إحدى أخطر الجرائم المنظمة دوليا. وأيضا عندنا تعاون مستمر هناك بيننا وبين عدد من الجهات الأمنية الدولية واللي يصب في مكافحة هذه النوعية من الجرائم. نعم، طب يعني نقيب حياة، فيما لو خلينا نقول مثلا تعرض شخص إلى جريمة إلكترونية لأي سبب ما، كيف يتقدم ممكن عن هذه الجريمة ببلاغ رسمي؟ في الإدارة العامة لمكافحة الفساد والأمن الاقتصادي والإلكتروني عندنا حقيقة يعني هناك عدة طرق لتقديم البلاغات يعني لأي إدارة من إدارات الإدارة العامة. ولا سمح الله لو يتعرض أي شخص لجريمة إلكترونية ممكن أنه يتقدم لنا بالحضور الشخصي للإدارة العامة لتقديم بلاغه، أو ممكن الاتصال على هاتف الخط الساخن للإدارة العامة لمكافحة الفساد والأمن الاقتصادي والإلكتروني 992، أو هاتف الإدارة العامة 17108000، أو ممكن يتقدم بلاغ رسمي لدى أقرب مركز شرطة. ولكن بسبب الوضع الحالي لجائحة فيروس الكورونا راح يكون استقبال البلاغات عن طريق هاتف الخط الساخن للإدارة مثل ما قلت لكم 992، أو هاتف الإدارة العامة 17108000. نعم، نقيب الركن حياة عبد المجيد أحمد رئيس فرع بإدارة مكافحة الجرائم الإلكترونية، شكرا جزيلا لك. مع تزايد الشراء عبر الإنترنت في زمن الكورونا، هل تأكدت من أمان المتجر الإلكتروني الذي تريد الشراء منه؟ في البداية، تأكد أن الموقع محمي من الاختراق، وذلك بوجود HTTPS في عنوان URL للموقع. احرص على استخدام منصات الدفع الإلكتروني مثل بايبال، لأنها توفر خيارات أكثر أماناً عند الدفع. عند عملية الشراء، أنشئ رمز مصادقة للاستخدام مرة واحدة OTP، والذي توفره بعض المواقع الإلكترونية، ولا يمكن لأي شخص آخر سرقته أو استخدامه. تأكد من حصول الموقع على شهادات من البنوك أو الشركات المالية الكبرى لعمليات الدفع الإلكتروني، حيث تعد ضماناً لعملية الشراء ومرجعاً في حال حدوث أي مشكلة أو استرجاع المبلغ. لن يحتاج أي متجر إلكتروني إلى معلومات شخصية للغاية، وإذا طلب منك اسأل عن السبب أو ابحث عما تريده في موقع آخر. لا تستخدم شبكات الإنترنت العامة للشراء عبر المتجر الإلكتروني، فقد تكون معلوماتك غير محمية. وفي الختام، اكتب اسم المتجر الإلكتروني مباشرة في المتصفح، ولا تضغط على رسائل العروض من البريد الإلكتروني. من بداية إعلان التطوع في الحملة الوطنية لمكافحة فيروس كورونا كوفيد-19، واللي كشفت لنا قيمة تلاحم المملكة وأبنائها، خصوصا لما فاق عدد المسجلين للتطوع في الأيام الأولى بس 30,000 متطوع ومتطوعة للحملة الوطنية لمكافحة فيروس كورونا. هالمشهد العظيم اللي شفناه يجسد الروابط العميقة والوجدان الوطني تعزيزا للمسؤولية المشتركة بين الجميع. صدقت بسام، يعني وجود المتطوعين ومشاركتهم الفعالة في الحملة يدل على الشراكة المجتمعية القوية، وخصوصا لما شفنا يعني بعض الشخصيات اللي لها باع طويل في العمل التطوعي وهي تشارك وتعلم وتتطوع كله من أجل البحرين في ظل هذه الظروف طبعا الاستثنائية اللي يمر فيها العالم كله. بالتأكيد رقية، فريق عمل البرنامج لا زال يتواصل بشكل مستمر مع المتطوعين. اليوم بنتكلم معاهم أكثر يعني عن دورهم في عملية التطوع، وينضم لنا عبر سكايب محمود مرهون وهو أحد المتطوعين. طبعا يمسك بالخير. طبعا أخوي محمود، لو تقول لنا شو اللي خلاك يعني تروح وتتطوع؟ بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. أتوجه أول شيء بالشكر إلى تلفزيون البحرين لإتاحة الفرصة واستضافتنا في هذا البرنامج، والشكر موصول إلى الجميع إن شاء الله في إدارة وزارة الإعلام وإدارة الحجر الصحي تحت إشراف إدارة الأستاذ نعمة السبيعي. اللي خلاني أتطوع إن شاء الله أول شيء تلبية النداء الواجب الوطني، والدافع الإنساني اللي خلاني إن عندي الإمكانيات إن أنا أتطوع، والقدرة اللي أنا أقدر أتطوع فيها ما أكتمها إلى نفسي، بالعكس أخلي المجتمع يستفيد منها. نعم، يعني جميل محمود طبعا انضمامك للعمل التطوعي، لكن في نفس الوقت احنا سمعنا ان عندك مرض فقر الدم المنجلي، ما خفت ان هالشيء ممكن يأثر عليك؟ بالعكس، يعني إذا كان السكلر أو المرض فقر الدم المنجلي عندي هذا مو سبب ولا عذر، وعمره ما راح يكون عذر، لأن إذا أنا خليت المرض عذر إلي ما راح أقدر أنجز أي شيء في حياتي، فلازم أن أنا أتخطى هذا المرض بأي طريقة، يعني ما أخليه يكون حاجز إلي في أي يوم من الأيام، ولازم أن أراوي الناس يعني شلون أن السكلر عمره ما يكون عذر. مو بس السكلر، حتى لو كان عندك إعاقة بعد في جسمك، كانت جسدية ذهنية أي شيء، الإنسان عنده دافع معنوي أنه يبدع ويطور في مهاراته، فلازم الإنسان ما يحط أي عذر في حياته عشان يوقف. هذه أهم نقطة. جميل، يعني عندك هذا الدافع النبيل أخوي محمود، لكن لو سألتك شنو الأشياء اللي يعني أضافت لك خلال وجودك في مراكز الحجر؟ الحمد لله رب العالمين توفقنا في خدمة الوطن في محجر الحد، وتم الاستعانة فينا إلى محجر سترهم كذلك، وطورنا طريقة العمل في ال Excel sheet وفي ال Google Drive، أن التواصل يكون بين جميع الأطراف على ال live sheet، ما يكون بس عن طريق ال Excel. احنا صح ابتدينا على أوراق نكتب manual ونكتب، طورنا إلى ال Word، وبعد التطور هذا وصلنا إلى ال live sheet. ال live sheet يعني عبارة تكون contact ويا جميع المحاجر، ويا حتى غرفة التحكم ال war room، ويا 444، فهذه سهلت علينا كثير من يعني من الأتعاب اللي راح ندخل فيها، يعني سهلت علينا طريقة العمل واجد، واكتسبنا الحمد لله رب العالمين، اكتسبنا الخبرة، اكتسبنا المصطلحات اللي ما كنا نعرفها في قسم التمريض، تواصلنا ويا الأطباء وصارت عندنا مهارات أكثر، والتطور هذا ينمي قدرات الإنسان نفسه. فيعني لما أنا أسعى إلى التطوير فالحمد لله رب العالمين كل واحد بجهده قاعد يطور الحمد لله. يعني مو بس الخبرة، الثقة في النفس، الاعتزاز، وإتاحة الفرصة من قبل يعني إدارة الحجر، وبعد الاستعانة فينا إلى مركز حجر سترة، هذا أعطانا ثقة في نفسنا أكثر وأكثر ودافع معنوي. ويعني حتى يعني ما يخفى على الجميع أن الكل قاعد يشتغل، وإحنا نشتغل حتى أكثر من 12 و14 و16 ساعة، وصلنا إلى 18 ساعة في اليوم نداوم، وحتى كذلك في البيت. يعني أكثر الأحيان نخلص من حجر الحد بعد نرجع البيت، وهم كذلك نواصل عملنا في البيت. الحمد لله رب العالمين توفقنا في هذه الشغلة. اكتساب الخبرات مو شيء سهل، خصوصا احنا عندنا الممرضين، عندنا الدكاترة، عندنا الأقسام الأخرى الخدمات، عندنا ال maintenance، يعني كل من احنا contact وياه الحمد لله اكتسبنا من الجميع خبرات نمت القدرات اللي عندنا. نعم، يعني محمود أنت وغيرك من المتطوعين اليوم قاعدين تعطون مثال جميل جدا للشباب البحريني الطموح المحب لوطنه، ولكن يعني احنا قبل ما نختم معاك لو طلبنا منك أن في الختام توجه لنا كلمة للشباب اللي في عمرك، فش اللي ممكن تقول لهم؟ أقول للشباب يعني الأول شيء الالتزام مسؤولياتك في البيت، خليك في البيت. الحماية هذه والوقاية والاحترازات مو بس إليك، إلى عائلتك، هذا أول شغلة، وإلى المجتمع البحريني. وأنت راح تسهل على الكثير من الخدمات لما أنت تكون ملتزم بالوقاية الصحية، هذه أول شغلة مهمة. الشغلة الثانية، الشباب اللي مثلنا لازم يكون عنده هدف في حياته، لا يوقف عند نقطة معينة، لازم يطور من ذاته ويرفع من مستواه. والعلم اتطور واجد، فإحنا لازم نعاصر العلم ونمشي أكثر تطور، لأن البحرين تستاهل، هذا أهم شيء. محمود مرهون أحد المتطوعين لخدمة الوطن، شكرا جزيلا لك. يعني بسام، كلام محمود يمكن فيه الكثير من الدروس والعبر اللي جميلة نحن لو نوقف عندها ونتكلم عنها شوي. يمكن هو تكلم في بداية اللقاء وقال أن أبدا أبدا الإنسان ما ممكن أنه يوقف شيء عن عمله لوطنه أو حبه لوطنه، سواء كانت إعاقة، سواء كان مرض، سواء كان أي شيء. إذا كان الإنسان من داخله حاس بمسؤوليته تجاه وطنه واتجاه الناس اللي يعيش معاهم ووسطهم، فهذا الشيء ما راح يمنعه عن أداء عمله، وهذا الشيء فعلا صحيح. بالعكس. لذلك يعني احنا نتمنى لهم إن شاء الله الله يحفظهم ويحفظ كل من يعمل في هذه الصفوف الأمامية. الله يحفظهم بالتأكيد، مثل ما قال محمود هي رغم ظروفه الصحية لكنه يعني ما تأخر ولا لحظة، وهذه يعني اللي تعودناه من شبابنا الله يحفظهم، يعني خصوصا شفنا دورهم برز بشكل كبير خلال هذه الجائحة، الله يعطيهم الصحة والعافية. يعني وأنا بعد أؤكد أن يعني وشدد على أهمية هذا العمل التطوعي في اكتساب الخبرة. شفنا أن الشباب تكلموا عن الجانب الخبرة اللي اكتسبوها من خلال عملهم في مختلف يعني الدوائر المتعلقة في مواجهة فيروس كورونا. مشاهدينا خلكم معنا، باقي عندنا مجموعة من الفقرات لكن بعد هذه الفاصل. أكبر مشكلة في كورونا إنك ممكن تكون مصاب وإنت ما تدري. أقصد إنك تعيش يومك طبيعي ما تحس بأي أعراض، بس في الواقع تنقل العدوى إلى شخصين أو ثلاثة، وهالشخصين ينقلون العدوى لشخصين أو ثلاثة، وبهالطريقة ينتشر الفيروس وتصعب السيطرة عليه. لكن لو قعدنا في البيت وطبقنا التباعد الاجتماعي، يعني مثلاً لو هالشخص ما زار صديقه، لو هالشخص اشتغل من البيت، لو هالشخص ما راح السوق، لو هالشخص ما راح جمعة الأهل، لو كلهم التزموا بالتعليمات، راح يقل عدد المصابين من 406 إلى 15 مصاب فقط، ويمكن أقل. بالتالي راح يقل الضغط على الكادر الطبي وتتحسن جودة الخدمات الصحية. هذا الحد الفاصل بين الانحسار والانتشار، والفرق هو أنت. مشاهدينا، هناك الكثير من المصطلحات الطبية اللي نسمعها، بس يعني أغلبنا يجهل معناها. فريق إعداد مجتمع واعي خصصوا لنا فقرة المصطلحات الطبية، ومن خلال هذه الفقرة راح يرد علينا أحد الأطباء وأهل الاختصاص، وراح يشرح لنا بشكل أكثر عن هذه المصطلحات. واليوم عندنا مصطلح التجارب السريرية، وبيشرح لنا هذا المصطلح الدكتور وفيق مصطفى، أخصائي طب الأسرة في الولايات المتحدة الأمريكية. خلونا نتابع وراجعين لكم. الحقيقة مفهوم التجارب السريرية مفهوم غير طبيعي إلى حد ما، لأنه يعني التجارب على علاج مرضى كبار أو صغار في داخل المستشفى لفترة ما، ولا يعتمد على التجارب التي تمر بها غالبية الناس، لأن عدد الناس اللي يدخلوا المستشفى عدد نسبة قليلة جدا بالنسبة لبقية السكان في أي دولة ما، فبالتالي هي ليست تجارب بالمعنى أكثر ما هي محاولات استخدام كل الطرق الموجودة في علاج المريض، زي مثلا هيدروكسيكلوروكوين اللي بيستخدم في علاج الملاريا، يستخدم في علاج كورونا، ولكنه ليس علاج مباشر. كذلك استخدام الأدوية الأخرى زي المضادات الحيوية زي الأموكسيسيلين. ولكن في النهاية يجب أن نقول أن العلاج أو التجارب السريرية، لأنها كلمة باللغة الإنجليزية غير موجودة تقريبا، هي في حد ذاتها محدودة القيمة في حصار فيروس الكورونا. حياكم الله من جديد مشاهدينا. بالفعل هناك تباعد اجتماعي، لكن أيضا هناك إصرار وطني على الحفاظ على مكتسبات الوطن ومواصلة عملية التنمية والتطور في كل المجالات في ظل انتشار فيروس كورونا. اليوم واجب على كل جهة أنها تقوم بدورها على أكمل وجه وتتحدى كل الظروف من أجل تحقيق الأهداف الموضوعة. واليوم عندنا مثال مميز على هذه الأمور، وهي جمعية السكري البحرينية. بالفعل بسام، جمعية السكري البحرينية أصرت على مواصلة برنامجها والقيام بدورها التوعوي والمجتمعي في هذه الفترة الاستثنائية، حيث تقيم الجمعية وللموسم 15 ملتقى شروق الصيفي لأبطال السكري، واللي يميز الملتقى هالسنة أنه بيكون عن بعد. خلونا نتعرف أكثر عن هذه الملتقى مع ضيفتنا في الاستديو استشاري الغدد الصماء والسكر الدكتورة دلال الرميحي، عضو مجلس إدارة جمعية السكري البحرينية ورئيس اللجنة العلمية بالجمعية، وأيضا معنا واحدة من بطلات ملتقى شروق للسكر وهي الطفلة فاطمة ضيف البنا. يا هلا وسهلا فيكم، حياكم الله معنا. مرحبا دكتورة. يعني في البداية لو بغينا نبتدي معاك، شلون ساهمت جمعية السكري البحرينية في نشر الوعي خلال جائحة كورونا؟ طبعا في البداية نشكركم على الاستضافة وتسليط الضوء على برامج الجمعية. الجمعية من بداية الأزمة وهي مركزة على ركيزتين رئيسيتين إذا بحددهم، أن نستمر في برامجنا كما كنا، يمكن نغير المنهجية ونغير الآلية بس البرامج والفعاليات تستمر. والركيزة الثانية هي نشر الوعي في المجتمع لكل فئات المجتمع بالطبع، ولكن بالأخص مرضى السكري، لأن هم يعني يشكلون شريحة يمكن أكثر عرضة للخطورة في حال تعرضهم للفيروس. فركزنا نحن نعمل ونستمر من بداية الأزمة وإحنا شغالين، يعني يمكن صادتنا أزمة كورونا وإحنا في خضم فعالية، كنا بدينا تحدي المشي وهو في دورته الثانية اللي نشجع فيه فئات المجتمع على ممارسة الحياة الصحية والرياضة بانتظام، يمشون يوميا ويطرشون لنا إثبات إنه مشوا، ونمشي جماعة كل سبت. ففبراير صار ووقفنا المشي الجماعي، ولكن استمرينا في الحث وعن طريق التواصل الاجتماعي نستمر، وخلصنا البرنامج في أبريل، فصار لازم نرصد الجوائز ونوزعها، وعادة نسوي احتفالية. استمرينا برعاية معالي فريق طبيب الشيخ محمد بن عبد الله الخليفة، سوينا الحفل، سويناه عبر منصات التواصل الاجتماعي، وحضر ما قصر وعطانا كلمته التشجيعية، وزعنا الجوائز ونشرنا الوعي. جميل. فبرامجنا ما توقفت، والحماس والعمل الدؤوب ما توقف. احنا ما شاء الله دكتورة يعني في البحرين مميزين من جانب التوعوي في مرض السكر بشكل عام، عندنا مؤتمرات، حتى مؤتمرات دولية ونسمع عنها. يعني حتى اذكر في مؤتمر دخل يعني رقم يعني قياسي كان يعني عالميا. طبعا احنا عندنا بعد فاطمة، الله يعطيك العافية. شلونك فاطمة؟ زينة؟ زينة الحمد لله. يعني انت بطلة من بطلات يعني ملتقى شروق، كلمينا عن مشاركتك في الجمعية. جمعية سكة سوت العديد من الأنشطة الصيفية. جمعية السكر تتميز بالأنشطة الصيفية ما تقدر تتخيلها أنت شلون إن هي سوتها. مثلا سوت مخيم شروق في 20، والحين لأن كورونا فسووا ملتقى شروق الصيفي عن طريق زوم. هنا أنا اقترحت هاي الخطة في ال live. كان مسوي استضافتني الدكتورة ديان الرميحي في live انستغرام، سألتني شنو حابة إن احنا نطور في الجمعية، فقلت لهم ما دام أزمة كورونا وبعض الأطفال يحسون بالملل والتعب، قلنا لهم إن نسوي ملتقى نشارك أفكارنا، ودائما أنا أحب إن الأطفال يستانسون يعني أنا أحب أطلع الأطفال يكونون مبتسمين، وأحب إنه يكونون سعيدين، وأحب إنه يكونون دائما إن هم يحمدون ربهم ويشكرون إن عندنا جمعية سكر إن وفرت لنا هاي كل الأشياء. متواصلين مع بعض دائما يعني. أكيد. ممتاز. احنا مو بس نقول ان الاطفال يعني يكونون سعيدين، احنا بعد سعيدين ان عندنا يعني اطفال في مثل عمرك، او نقول ابطال في عمرك، ويفكرون بهذه الطريقة خاصة في هذا الوضع الاستثنائي. فانت فعلا يا فاطمة بطلة، واحنا فخورين جدا فيك وبفكرتك في الملتقى الصيفي. يعني دكتورة، لو جينا نتكلم عن البرامج والفعاليات، انت قلتي لنا ان خلال فترة جائحة كورونا ما في شيء توقف، بل على العكس يعني كانت الفعاليات مستمرة وكان فيها يعني خلينا نقول الوضع الطبيعي، ولكن طبعا كله كان عن بعد. فكلمينا عن هذه الفعاليات أكثر. فبعد تحدي المشي وخلصنا، استمرينا في فعاليات بث live عبر الانستغرام. حسينا أن متابعينا في الانستغرام وحتى شرائح متعددة في المجتمع تهتم بالسكري تحتاج تركيز على وعي وتحتاج مداخلات مباشرة مع مختصين في المجال. ففتحنا لهم هذا المجال، كانت في جلسات أسبوعية live نستضيف فيها. في البداية كان في شهر رمضان، حتى استضفنا شيخ دين وتحدثنا عن ضوابط الصيام وغيره. الشيخ عبد اللطيف المحمود ما قصر كان معنا، وأطباء وأخصائيين تغذية، وقدمنا هذه الخدمات. وخلال فترة جائحة الكورونا بعد أطلقنا الموقع الإلكتروني للجمعية. كنا في إعداد لمدة أسابيع وشهور، بس سارعنا التجهيز لأن هذه وقته. صحيح. وقت التباعد هو وقت اللي نكون كل شيء متوفر إلكترونيا. وطبعا برامجنا التوعوية من تثقيف الأطباء والقائمين على العلاج أيضا استمرت، لأن هذه الفترة اللي مرضى السكري لابد أن أولا يتبعون جميع تعليمات الفريق الوطني لمكافحة جائحة الكورونا، وثانيا يهتمون بشكل يعني دقيق جدا في هذه الفترة غير عن كل المراحل بالاهتمام بضبط السكري. صحيح. فكل العوامل اللي يحتاجونها من تعديل في أسلوب سلوكيات الحياة، التغذية والرياضة وإن كانت في المنزل، المتابعة، أخذ العلاجات. الحين ما شاء الله يعني كل مستشفياتنا الحكومية توفر التطبيب عن بعد، وهذه خدمات موجودة، بس إن احنا علينا الوعي، لأن دور جمعية السكري دور مكمل لهذه الخدمات الصحية بنشر الوعي ونشر الثقافة الصحية. يعني انت اخذتم ما شاء الله مسؤوليتكم يعني وضاعفتم من جهودكم لعملية التوعية، خصوصا مثل ما قلت يعني من المهم ايضا يعني تتضاعف التوعية لمرضى السكر خصوصا في ظل هذه الجائحة. نعم. ممكن انها تاثر عليهم بشكل مضاعف. نعم. انا برجع حق فاطمة، انت الحين كم عمرك فاطمة؟ 11 سنة. انت كنت في الجمعية من عمرك 3 سنوات. يعني شنو تعلمتي من الجمعية من حتى من ناحية السكر وانواعه؟ تعلمت شلون اغسل الابر بنفسي، تعلمت شلون اعتمد على نفسي. حق السكر كنت كلش ما اعرف شيء، كنت zero، ما اعرف لا اطق ابر لا اسوي شيء، لكن الجمعية سوت لنا فيديو اننا تعلمنا للحين اتابعه، صدق انه كبرت بس للحين اطالعه، اللي هو شلون نحسب ال carb. مثلا في طفل في سكر، كان في كرتون انه كان في طفل في سكر ما يدري انه في سكر، وفي جهاز اسمه تنتون. فهاي الجهاز تنتون كان يشرح لنا شنو هو السكر النوع الاول والسكر النوع الثاني. يعني شنو السكر النوع الاول؟ انه تعطل في جهاز البنكرياس او جهاز المناعة. هاي اللي تعلمته في برنامج تنتون. وغيره من الأشياء. أنا الحين نسيت وايد نسيت من كل الأشياء نسيت. نسيتي لأن تعلمتي وايد فاطمة ولا نسيتي لأن نسيتي؟ لا، لأن تعلمت وايد أكيد. لا، احنا قاعد نتعلم منك. أكيد، يعني احنا كنا بنسألك عن النوع الأول والثاني، بس ما شاء الله هي استطردت في الكلام. ملمة ما شاء الله. لأن ما شاء الله عليها حتى تقدم فقرات في المدرسة في طابور الصباح، توعي المدرسة عن السكري في اليوم العالمي للسكري. جميل. ونشيطة ومعنا من عمر 3 سنوات ما شاء الله. يا رب إن شاء الله الله يعطيك الصحة والعافية، ودائما تكونين في هذا المجال مجال يعني نشط وحيوي، وتكونين من الناس البارزين في هذا المجال. احنا مثل ما قلنا يعني بسام، ونرد نكرر، احنا فخورين جدا فيك وفي جميع الأطفال المنتسبين للجمعية واللي لهم دور كبير خاصة في هذه الفترة الاستثنائية. احنا لحين مواصلين كلامنا معاكم، ولكن راح نتوقف الحين عند هذا التقرير اللي يستعرض أبرز متطلبات المشاركة في ملتقى شروق الصيفي لأبطال السكري. خلونا نتابع وراجعين نكمل حديثنا مع ضيوفنا الكرام في الاستديو. عودة مجددا الحديث عن دور جمعية سكري. طبعا أرجع لك دكتورة، يعني تكلمينا أكثر عن البرنامج الصيفي اللي تم إطلاقه اللي هو ملتقى شروق لأبطال السكري اللي تم إطلاقه أونلاين. طبعا يعني فكرة المبادرة حدثينا عنها وشنو صار يعني خلال هذه البرنامج. نعم، احنا لمدة 5 أسابيع الحين قاعدين نحضر للمشروع، ومن 15 سنة الجمعية تقيم هذه المبادرات في فترة الصيف على أساس يستثمرون وقت الأطفال في الصيف في التوعية وفي الترفيه، يعني الاثنين مع بعض. والبرنامج الأشياء الحلوة فيه أنه هو أولا منهم وإليهم، هم اللي اقترحوا الفكرة وهم اللي حابين التجمع. احنا اللي علينا أن احنا نحتضنهم في بيئة آمنة، في بيئة تثقيفية وعلى أعلى مستوى. ففريق الإعداد حضر برامج هي راح تنطلق إن شاء الله في 4 يوليو في السبت القادم عبر منصات التواصل الاجتماعي، وقسمنا الأطفال إلى فئتين عمريتين حسب إدراكهم وتفاعلهم. ففي فئة اللي هي من عمر 7 إلى 11 سنة، وفي فئة اللي هو من 12 إلى 16 سنة، وكل فئة تجتمع لمدة ساعة. الجزء الأول منها بيكون فيه ترفيه وفيه لعب وفيه تعارف. أول أسبوع شلون طريقة التفاعل بتكون؟ يعني بتكون حوارية، يعني تفاعلية، موجودين كأنهم في جلسة، كأنهم معنا في group، بس احنا نتواصل عن بعد. أول أسبوع بتحدثهم بعد سعادة الدكتورة مريم الهاجري عن ضوابط الالتزام بتعليمات الفريق الوطني، هي طبعا عضوة فيه وهي نائب رئيس مجلس إدارة جمعية السكري البحرينية ووكيل مساعد وزارة الصحة، فهي يعني تحتضن هالأطفال ومعاهم من 30 سنة في جمعية السكري، فهي اللي بتبتدي الافتتاحية. ومعنا أكاديميين في هذا المجال، الدكتورة سامية القطاني هي متقاعدة، أستاذ محاضر في جامعة البحرين في مجال الإرشاد والتربية الرياضية والكشفية، البرامج الكشفية. نعم. معنا أستاذ سامي العمادي اللي هو رئيس منطقة تعليمية في إدارة التعليم الابتدائي. معنا دكتور جاسم المهندي وهو معالج نفسي وخبير دولي في علم الطفولة. فمعنا يعني أسماء حلوة. مستضيفين معنا فيصل الأنصاري بيكلمهم كيف أنمي موهبتي، مستضيفين نواف جناحي يكلمهم كيف أخطط مستقبلي. والتوعية اللي بنقدمها من ناحية حقن الأنسولين أو ال carb وهالأمور بتكون مغلفة بغلاف من لعب. كلها لعب وألعاب وجوائز وهدايا في النهاية بنوصلها لهم لبيوتهم إن شاء الله، إنهم يكونوا استفادوا واستمتعوا وكونوا صداقات. جميل. وتعرفوا على ناس وحسوا بالثقة بالنفس وحسوا أنهم جزء مهم في المجتمع والكل يهتم فيهم بالتأكيد. حلو. فاطمة، يعني لو بنتحكى شوية ندردش بعيدا عن السكري، خلي شوية بعيد. Okay. أي صف أنت الحين فاطمة؟ أنا سادس رايحة أول إعدادي. سادس ورايحة أول إعدادي، طلعت النتائج خلاص صح؟ صح. مبروك. وشلون نتيجتك كان؟ Okay؟ زينة. طيب الحمد لله الحمد لله حبيبتي، مبروك النجاح، واكيد مبارك طبعا حق يعني ولية امرك وولي امرك، لان اكيد كان لهم دور كبير في هذا النجاح. صحيح. يعني فاطمة، الفترة اللي راحت كلنا نعرف مع جائحة كورونا كلنا قعدنا في البيت صح؟ لكن الدراسة ما توقفت. صح. زين، استمرت الدراسة لكن كل شيء كان عن بعد، فصار عندنا شيء يسمونه تباعد اجتماعي. شلون كنت تقضين وقتك خلال فترة التباعد الاجتماعي؟ شنو كنت تسوي؟ أول شيء يلا Good morning الصبح آكل ريوقي، بعدين على طول اللابتوب نروح ندرس. حلو. فبهالأيام خلصت الدراسة فنودي شوي الدراسة بعيد. العصر أروح، الوالد خذالي سيكل، خذالي treadmill مشي، فأروح العصر من نص ساعة إلى ساعة تقريبا رياضة، يا سيكل يا مشي. يعني كنتي تقضين وقتك في الرياضة؟ صح. وبعدين الدراسة؟ إيه؟ خلصنا الدراسة وتمت الرياضة. صح. وحين وقت إن احنا نتفرق حق شغل الجمعية صح؟ صح. إن شاء الله موفقة حبيبتي. برنامج الحين ملتقى شروق الحين. يعني دكتورة، شلون الحين تشوفين يعني مستوى الوعي عند يعني في البحرين بالنسبة لمرض السكري؟ وخصوصا هالفترة يعني ما واجهتكم يعني تحديات في ايصال الرسالة بشكل مستمر اللي هم يعني للمصابين بالسكر؟ احنا بفضل رب العالمين يعني احنا عايشين في مجتمع واعي من زمان، عايشين في مجتمع واعي الحمد لله رب العالمين. يعني جمعية السكري من 30 سنة تنشر الوعي والثقافة وتكمل دور المؤسسات الأخرى، فالمجتمع أساسا واعي، وصار بفضل وسائل التواصل الاجتماعي في متناول الجميع، يعني نوصل للكبار في السن، للصغار، القنوات هذه المفتوحة، ال live اللي طلع في الانستغرام، يعني حتى اللي يستحي قام يطلع live لأنه صار ما في إلا تتواصل مع الناس بهالطريقة، ما في بديل آخر. والوعي موجود والخدمات مستمرة. احنا الحين يعني يمكن اذا بطلع عن دور الجمعية، يمكن مستشفى الملك حمد الجامعي بحكم عملي معاهم احنا نسوي دورات تثقيفيه حق مرضى السكري، كذلك انتقلت الحين الى منصات التواصل الاجتماعي فبنطلقها بعد. فالاستمرار، الفكرة هي الاستمرار، ان ما نوقف في نشر الوعي خصوصا في هالفترة. في هالفترة موفقين ان شاء الله دكتورة. فاطمة، برجع لك، يمكن احنا في بداية الحديث قلتي لنا ان كانت الفكرة من عندك. صح؟ زين، ابيك تكلميني عن فكرة البرنامج الصيفي، يعني شلون جات في بالك وشلون طلعت في بالك ان انت تقولين هذه الفكرة؟ اول شيء انا كنت متملله في البيت، حب وايد متملله، فقلت ليش ما نسوي، مدام جمعية السكر البحرينيه وايد صايرة active هالايام، فقلت ليش ما نقترح عليهم فكرة ان نسوي ملتقى، منها نتبادل افكار بعض، منها نكون اصدقاء جدد. حلو. فقلت حق ابوي الله يطول في عمره، قلت له يبا مدام انت عضو في جمعية السكر البحرينيه، ايش رايك انت تقترح عليهم هاي الفكرة؟ قال لي لا، احنا بنطلع live، فانت روحي اقترحي عليهم هاي الفكرة. حلو. واقترحت الفكرة. واقترحت. شنو كانت ردود الفعل؟ عجبتهم. سيري دكتورة دلال بعد. لا انا بسألك انت، انا بسمع منك انت، لما قلتي لهم الفكرة حسيتي انهم رحبوا بالفكرة وشجعوك؟ اي، عقب ال live قالوا لي وايد حلوة الفكرة فاطمة، خلاص بنطبقها. حلو. بس الحين قاعدين يطابقونها الحمد لله. ان شاء الله بالتوفيق فاطمة. دكتورة، يعني فترة التطبيق ذي يعني شنو تحتاج منكم اداريا تنظيميا في الجمعية؟ طبعا هي فكرة احنا فرحانين فيها لانها رائدة، يعني حتى على مستوى المنطقة انه يكون في مخيم صيفي اونلاين حق الاطفال المصابين بالسكري، فتحتاج كثير من التنسيق والدعم التقني. احنا كلنا متطوعين، فيعني كل واحد وجهده، فلان زين في التصميم يساعدنا في تصميم ملصق، فلان شاطر في الالكترونيات هو معنا على الاعدادات وهالاشياء التقنية. فلانة تحب تتصل في الناس وتسجل، هي اللي تسوي لنا التسجيل. كلنا متطوعين من مختلف القطاعات، من أطباء، من أولياء أمور، من مدرسين، ممرضين، مهتمين بشكل عام. المشاركات وايد تكون في يعني في هذا الملتقى. احنا تجاوزنا العدد حاليا، يعني اضطرينا نفتح، بنعلن عن العدد، اضطرينا نفتح قائمة انتظار، يعني قلنا سبحان الله احد ينسحب او يغير رأيه بندخل الناس اللي في الانتظار. وهذه الفكرة يعني سبحان الله من فوائد جائحة الكورونا ان احنا نبدأ نسوي افكار قد نستمر فيها بعدين، ليش لا؟ اذا هذه تقنية وموجودة وكل واحد في بيته بيطبقها، نعم. بدل ما يلبس ولده ويجيبه ويوصله وينتظر في الطريق لين ما يوصل لنا. صحيح. احنا حتى كنا نفكر في اخر اجتماع اذا ممكن نستضيف اطفال سكري من الخليج العربي، ما فيها مشكلة. صحيح، كلنا من دول مجلس التعاون. انت بتدخل من الكويت ولا من السعودية، من اي رابط ويسجل فيه، يعني رابط حياك الله. بس نبي نكون العدد محدود، خصوصا هي اول تجربه لنا تكون اونلاين، نبي التفاعل يكون غني. اذا كان العدد كبير يمكن تصير شوية فرصتهم في ابداء الراي والنقاش اقل، بس خلينا ننجح في هذه وان شاء الله بننجح إن شاء الله. ونواصلها ونكررها وناخذ كل باذن الله. انا اعتقد دكتورة يمكن بعد يمكن خلال النسخ السابقة already كان في مشاركات خليجية. صحيح؟ نعم دائما، نعم. تبادل، يعني احنا نرسل لهم اطفال وهم يرسلون لنا اطفال. جميل. فاطمة، شنو هي اكثر البرامج اللي انت كنتي تستمتعين فيها وتقضين وقت وايد حلو وممتع في ملتقى الشروق؟ يعني هل كانت الرياضة، الرسم، في شنو كنتي تستانسين اكثر شيء؟ انا الحين ما جربت الملتقى الشروق، بس في مخيم شروق. okay. مخيم شروق 3 ايام تكون معانا ممرضاتنا او مساعداتنا او حتى دكتوراتنا، تكون ويانا 3 ايام نبات هناك. طبعا انا شاركت ذيك السنة، كان استقبال وايد حلو، شفت اللاعبين، يعني كان هدفي كنت ان يهود كاس الخليج اللي هي وصورت ويا اللاعبين. يا سلام. واستقبلونا بعد من برا الخليفية، إن سوينا لنا أنشطة حلوة، وكان أحلى تجربة عندي هو وتحدي المشي. هاي أكثر شيء قضيت فيه وقتي. أنت عامة يعني كهوايات تحبين الرسم، تحبين مثلا أن أنت تمارسين الرياضة أكثر، أو تحبين مثلا أن أنت تتواصلين مع الناس وتكونين شبكة كذي من الأصدقاء والمعارف وتبتدون تتبادلون يعني خبراتكم مع بعض، شو تحبين أنت؟ أنا الرسم كلش ما أحبه، ما أعرف أرسم عادل. يا الخط معوي يا شيء معوي. فأنا أحب الرياضة وأحب أكون شبكة. حلو. أحب يعني صايرة واجد علاقات عامة يعني. إيه؟ بس ما شاء الله عندك بعد ثقافة في مسألة اللي هو يعني ممكن تشوفك مستقبلا يعني ماسكة المسار العلمي ويعني وداخلة في المجال الطبي أكثر، ولا في عندك يعني فكرة ثانية؟ لا أحس الطبي صرت خبرة وايد. خلاص. بعد أدرس شيء ثاني ورا ثاني. لا قرأت لك عندها الطب وعندها ذي، يعني احنا وايد حلو لما احنا نشوف ان أطفال في هذا العمر، في عمر الزهور، يكون عندهم توجه بسام، يعني في توجه انت حاطه من الحين حق بعدين حق المستقبل، هذه مو الكل يكون عنده ذي الشيء، فانت يعني لله الحمد اللي يكون في مثل عقليتك وفي مثل طريقه تفكيرك، احنا اكيد نسعد فيهم، وانت اليوم نموذج حلو قاعدة تقدمين حق الاطفال اللي في عمرك واللي اصغر واللي اكبر، فاحنا جدا سعيدين فيك اليوم فاطمة وبالكلام الحلو اللي قاعدة تقولينه. اكيد رقاي يعني ولا ننسى بعد الغرس الطيب يعني صح. من قبلكم يعني دكتورة الله يعطيكم الصحة والعافية. يعني جهودكم صراحة مقدرة في رعايتكم لأطفالنا، لكن يعني احنا بما ان احنا وصلنا يعني احنا ودنا والله نتم معاكم اكثر يعني مع فاطمة يعني مستانسين معاكم صراحة، لكن نبي منك دكتورة كلمة أخيرة توجهينها للسادة المشاهدين يعني في ظل هذه الظروف. طبعا أنا أتمنى من كل مريض مصاب بالسكري أنه يهتم في هذا الوقت بالسكر عنده أكثر من أي فترة مضت. كل الخدمات الحمد لله موجودة، من علاجات، من أطباء، من ممرضين، فاغتنموا الفرص واعتنوا في هالفترة بأكثر من أي وقت ثاني. وأحب طبعا أشكر كل فريق إعداد ملتقى شروق الصيفي، أنا شخص بس هم ما شاء الله جماعة كبيرة، وبقيادة دكتورة سامية وبإشراف وتوجيه من دكتورة مريم الهاجري وبدعم لا متناهي من معالي الشيخ محمد بن عبد الله الخليفة الله يطول في عمره. وانتم شخصيا بعد انا احتاج لازم اشكركم لان انتم صرتوا شيء لازم نشوفها في كل ليلة في تلفزيون البحرين. الله يسلمك. الوعي مستمتعين واحنا نشوف، وتعرفنا على اشياء في بلدنا وطاقات واشخاص ما كنا نعرفهم، فيعني أنتم زدتوا الوعي وعي. ما الله يسلمك، الله يخليك دكتورة. ما يصير نختم يعني بسام بدون حتى ما نسمع كلمة من بنياتنا فاطمة، صح؟ أكيد طبعا. ففاطمة ايش تبين تقولين كلمة أخيرة؟ أول شيء أشكر كل من ساهم في مجتمع واعي، وأشكر الطاقم الطبي أو الكادر الطبي اللي قاعدين يضحون لنفسهم عشان جائحة كورونا، وأشكر كل شخص الحين موجود في الديرة، وخصوصا الحين ما اقدر افوت الليلة بدون ما اطالعكم في البحرين. الحين انا مو منصدمه ان انا قاعدة وياكم. زين فاطمة، انا بطلب منك بعد طلب اخير. طبعا نشكركم، يعني احنا وصلنا لختام لقاء الدكتورة دلال الرميحي عضو مجلس ادارة جمعية السكري البحرينيه، وكذلك نشكر بطلتنا بطلة ملتقى شروق فاطمة ضيف، شكرا جزيلا على حضورك. ابيك تقولين حق المشاهدين فاصل وراجعين. فاصل وانا واصل. بين الأمس واليوم الناس تعيش حالات شعورية مختلفة تجاه فيروس كورونا كوفيد-19، بين الشك واليقين، بين الاستهتار والهلع، بين الخوف والرجاء. يا ترى اليوم وبعد مرور قرابة 4 أشهر وين وصلنا؟ أخاف أن أفقد بعد أحد عزيز علي، وكانت صادمة لي يوم وصل حق كل مناطق الخليج يعني، فما كنت مستوعبة الشيء. والله أول شيء يعني ما كنت إنه يعني متوقع إنه لهالدرجة بتوصل هاي المرحلة. وباء عالمي يعني ما حد قادر يتخلص منه بسهولة. خليني أقول لك إن الأصعب الفترة دي إن الواحد ممكن يبقى السبب في إن هو يفقد عزيز. فالحين أنت احسب حساب إنه مو موجودين لا ممرضين ولا هذا، شو تسوي أنت في حالك؟ يعني لو ما الأطباء ما يمكن إحنا عرفنا وش ذا المرض نوعه حتى. في ناس ما تروح بيوتها لمدة يومين ثلاثة، ليالي وأيام ما يدري عن أهله ولا يدرون عن أولادهم حتى. يعني ورا الكواليس ما حد قاعد يشوف. هذولين الأشخاص اللي واقفين في الصفوف الأمامية اللي قاعدين يضحون بحياتهم من أجل حياة الآخرين. يعني إلى الشكر والامتنان، وإلى يعني نخليهم على الراس هذول. مهما قلنا ومهما تكلمنا مش هنوفيهم حقهم. طاقم الطبي أنا أحبكم واجد. الوقاية من هذا المرض، هي مسؤولية اجتماعية. لو الواحد يحط نفسه في أن الشخص اللي ممكن يتعرض للمرض ممكن يفقد حياته، هو إنسان عزيز عليه، والده، والدته، أخوه إذا كان عنده بعض الأمراض نفس أمراض السكري أو الربو، الطفل الصغير، لو فكر أن هذا الشخص هو كان إنسان قريب إليه بيحس فيه أكثر. كطاقم طبي نواجه الحالات بشكل يومي. رسالتنا للكل: الالتزام يؤدي إلى الانحسار، والاستهتار يؤدي إلى الانتشار. التزم بمسؤولية. حياكم الله من جديد. جهود الصحفيين وكتاب الرأي العام والأعمدة واضحة في تسليط الضوء على مختلف القضايا اللي تهم المواطنين والمقيمين، وتلعب دور كبير وبارز في زيادة الوعي وارتقاء المجتمع وتثقيفه انطلاقا من مسؤوليتها الوطنية من خلال ما تنشره عبر صفحاتها المطبوعة ومنصات التواصل الاجتماعي. نعم طبعا أكيد. واليوم فريق الإعداد اختار لنا أحد المقالات بصحيفة أخبار الخليج بقلم الكاتبة الصحفية فوزية رشيد بعنوان منظمة صحة عربية. خلونا نتابع بعض ما ذكر في هذا المقال وراجعين لكم. كشفت جائحة كورونا بينما كشفته أن الأهمية القصوى والأولوية الأهم في هذه الحياة هي صحة الإنسان، فإن تعرضت للإخلال أو الاختلال لأي سبب توقف النشاط الإنساني الفردي، أما إن تعرضت البشرية كلها لذلك الاختلال كما حدث مع جائحة كورونا فإن كل شيء يتوقف كأسوأ تقدير أو يصاب بالتعطل كأحسن تقدير. الجائحة أيضا كشفت أهمية الاستثمار في المجال الطبي والعلمي والتكنولوجي، وحيث تكون دول العالم محكومة بمعلومات تصدرها منظمات أو دول تمتلك المعلومة الطبية والتي انكشف أنها تخضع للتصريحات المتناقضة والاستغلال السياسي ومثالها منظمة الصحة العالمية. لماذا لا تكون هناك منظمة صحية عربية تضم 22 دولة تستفيد من كل الكفاءات الطبية والعلمية العربية؟ وبعيدا عن الاختلافات السياسية أو الصراع، فالمجال العلمي الحيوي هو الذي لا يحتاج إطلاقا إلى حشر السياسة فيه ولو قيد أنملة، إنما يحتاج إلى استثمار عربي جاد وتكاتف طبي يخرج هذه المنطقة من حالة الاتكالية والكسل العلمي والطبي إلى حالة الإنتاجية والتطور العلمي والطبي. وجود منظمة صحة عربية تعتني بكل ما يمس الصحة العربية من بحث وإنتاج بات أمرا ضروريا لشعوب هذه المنطقة، وخاصة حين تكون صناعة الحروب البيولوجية أحد أشكال الحروب القادمة لتغيير مسارات الدول والشعوب، وأن تمتلك دواءك وغذاءك ولباسك على الأقل في المرحلة الأولى فهو ليس بالمطلب المستحيل من الدول العربية التي تمتلك كل شيء إلا الإرادة الجماعية في حماية نفسها من غائلة المراحل القادمة، والتي تبدو أنها أصعب وأخطر من أي مرحلة بشرية سابقة. وللحديث أكثر عن هذا المقال يسرنا أن يكون معنا عبر الهاتف الكاتبة الصحفية فوزية رشيد. مساك الله بالخير أستاذة فوزية. مساكم بالخير حبيبتي، يا هلا. يا هلا وسهلا فيك أستاذة فوزية. يعني برأيك شنو أهمية الاستثمار في البحث الطبي والعلمي والتكنولوجي؟ طبعا الأهمية أنا أعتقد أن هي أهمية كبيرة، لأن يعني مثل ما احنا نعتني بكل جوانب الأمن، سواء أمن الحدود أو أمن الأراضي بالجانب الأمن العسكري أو الأمن بكافة أشكاله، الأمن الصحي ثبت بأنه يعني هو من أهم أشكال الأمن، خاصة في يعني زمن الأوبئة أو زمن الجوائح اللي أحيانا ممكن تعطل المجتمع بأكمله. لذلك أنا أعتقد أنه يعني ونحن في القرن 21 وما شاء الله يعني العرب يمتلكون كل الإمكانيات، سواء والطاقات مثل ما أنا قلت في المقال، سواء الإمكانيات المادية أو البشرية أو الكوادر إلى آخره. نحن بحاجة إلى أن ننتقل يعني إلى من خانة الاستهلاك سواء المعلومة الطبية أو للمنتج الطبي والمنتج يعني بشكل عام، سواء في الغذاء مثل ما أنا قلت أيضا إلى آخره. يعني فبالتالي وجود منظمة صحة عالمية بات من الضرورة، يعني خاصة إحنا الآن يعني أيضا في مرحلة يعني شفنا إحنا كورونا وكم كنا متعطشين للحصول على أي معلومة متعلقة سواء بالجانب الطبي أو الجانب بما ينتج من لقاح أو علاج إلى آخره. يعني الدول العربية تمتلك كل الإمكانيات، وأنا أعتقد أن أيضا مملكة البحرين دائما هي المملكة مبادرة في تبني الأفكار الرائدة، واللي هي ذات يعني ذات طابع مثلا عربي تكاملي أو ذات طابع استراتيجي. أتمنى والله من دولتنا أن هي يعني من مملكتنا أن هي تتبنى هذه الفكرة، وإذا ما كان المقر مثلا ممكن يكون في المقر في الشقيقة السعودية، لأن هي أيضا يعني تمتلك الاهتمام بالجانب والتطور العلمي والى آخره. فيعني أنا أعتقد أنه يعني جزء كبير ومهم اليوم من الأمن الصحي أن إحنا يعني ننتج معلوماتنا وننتج منتجاتنا الطبية ونشرف على البحوث، وما نبيها تكون على نمط مجلس وزراء مثلا صحة أو إلى آخره بشكل رسمي، نبيها تكون منظمة يعني قائمة أن كوادرها وإداراتها يديرها أطباء وعلماء وكوادر علمية وباحثين، علشان احنا نخرج من الاطار التقليدي والنمطي يعني مثل ما نقول لكي تنجح هذه المنظمة. يعني وبالتالي لان خاصة ان هذه المنظمة هي بعيدة طبعا مثل ما انا قلت ايضا عن مجالات السياسة اللي عادة فيه الاختلافات او الخلافات يعني حولها. نعم. يعني هذا المجال الصحي والطبي لتكون بادره اولى يعني في تحالف عربي حقيقي، ونحن في القرن 21 وتحيطنا الاخطار والتهديدات من كل ناحية، وخاصة ان الحروب البيولوجية يعني يعني اصبحت في قائمة الحروب اللي ممكن تشهدها البشرية يعني بازدياد يعني في الفترة القادمة. فمن لا يملك معلوماته الطبية ولا يملك دواء ولا يملك بحثه يعني سيظل مستهلك، يعني مثل ما في يعني يعاني يعني كمستهلك من التبعية في كل هاي الاشياء، وبالتالي يتم التحكم في مصيره ومصير شعبه ومصير الدول. والدول العربية ايش ناقصها يعني في النهاية؟ يعني اذا هي يعني ينقصها الارادة فقط، يعني الارادة الجماعية. وانا اعتقد ان شاء الله يعني تكون هاي الفكرة يتم تبنيها، خاصة ان كورونا بالفعل يعني جائحة كورونا يعني اثبتت يعني ان حاجة الدول العربية الى مثل هذا المنظمة، حتى يعني نستقي المعلومة الصحية صح كعرب، نستقي ايضا يعني نعمل على انتاج دوائنا وعلى انتاج يعني مثل ما نقول معلوماتنا وبحوثنا ويكون صحيح عليها. نعم، كل الشكر والتقدير لك الكاتبة الصحفية فوزيه رشيد، شكرا جزيلا لك. في إطار الشراكة المجتمعية والجهود الكبيرة المبذولة للحد من انتشار فيروس كورونا، نظمت جمعية بصمة خير وبالتعاون مع وزارة الداخلية حملة تعقيم واسعة في منطقة ووتر جاردن سيتي بمنطقة السيف. هذه الحملة شملت كافة المحال التجارية والأماكن العامة، وتهدف بالتأكيد إلى تعقيم وتطهير هذه الأماكن حفاظا على سلامة مرتاديها من المواطنين والمقيمين الكرام ضمن جهود الفريق الوطني لمكافحة الفيروس. تنفيذا لتوجيهات اللجنة التنسيقية برئاسة صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد نائب القائد الأعلى النائب الأول لرئيس مجلس الوزراء، وعلى ضوء تطبيق الإجراءات الوقائية والتدابير الاحترازية للحد من انتشار فيروس كورونا كوفيد-19، نفذت جمعية بصمة خير حملة تطهير شاملة لمختلف المحال التجارية والمناطق العامة بمنطقة ووتر جاردن سيتي. قمنا في مديرية شرطة محافظة العاصمة بالتعاون مع الإدارة العامة للدفاع المدني وجمعية بصمة خير بتعقيم منطقة ووتر جاردن سيتي في المنامة. طبعا قمنا بهاي الحملة بعد تسكير المحلات التجارية مساء، ولقينا هناك تعاون كبير من قبل إدارة المجمع بالإضافة للمتطوعين. نود أن نتقدم بجزيل الشكر لكافة المتطوعين والجهات الراعية لمثل هذه النشاطات التي تثمر في القيام بمواجهة انتشار فيروس كورونا في مملكة البحرين، وندعو الجميع للالتزام بهذه الإجراءات والتدابير الاحترازية. شملت حملة التعقيم كافة الأماكن بالمنطقة، وانطلقت بأفراد من أعضاء العمل التطوعي ومؤهلين من قبل الدفاع المدني، وذلك دعما للحملة الوطنية لمكافحة فيروس كورونا. وتأتي هذه الحملة أيضا ضمن سلسلة الحملات التي انطلقت بها الجمعية ضمن عدة مناطق بمملكة البحرين. الحمد لله، كما عودتنا حكومتنا الرشيدة على أنه يكون هنالك التعاون بين العمل التطوعي والإدارات الحكومية. طبعا احنا اليوم مع الدفاع المدني متواجدين في منطقة السيف المنامة، وتحديدا في ووتر جاردن سيتي اللي فيه له بعض الزوار والمرتادين لهذا المكان. نحتاج ان احنا نوريهم كيف يكون التعامل مع هذا الفيروس والتعقيم اللي قاعدين نسويه. اليوم احنا تكون عندنا فعالية برعاية الدفاع المدني وشرطة المجتمع. اليوم احنا نمثل فريق بصمة خير، نحاول قد ما نقدر ان احنا نضع بصمتنا في كل مكان، وبالذات في الاماكن النشطة للقضاء على هذا الفيروس. تأتي هذه الحملة ضمن العلاقة الوطيدة التي حققتها محافظة العاصمة والمديرية العامة للشرطة بجانب المتطوعين، والتي ساهمت بدورها في تعزيز تعاون مجتمعي وخلق وعي متنامي في حملة مكافحة فيروس كورونا. تم اختيار هذه المنطقة بسبب حيويتها. تعتبر منطقة ووتر جاردن سيتي تقع في موقع استراتيجي في قلب العاصمة في منطقة السيف، وطبعا هي منطقة حيوية جدا وتستقطب عدد كبير من المواطنين والمقيمين والزوار، وهي من أحد أهم المعالم السياحية في مملكة البحرين. إن هذه التوعية تأتي بمثابة السبيل الوحيد للحد من انتشار فيروس كورونا، وإن شعب مملكة البحرين واع ومدرك لأهمية التزام الجميع بالبقاء في المنزل. وإن هذه الشراكة تساهم في تجاوز هذه الأزمة من خلال العمل بمسؤولية والأخذ بالإرشادات والتعليمات من الجهات المختصة، خصوصا خلال مواعيد التعقيم التي تشهدها مملكة البحرين. لمركز الأخبار، خالد العون، تلفزيون البحرين. جهود كبيرة تبذلها كل وزارات ومؤسسات الدولة للتعامل مع الظروف الاستثنائية اللي نمر فيها خلال هذه الفترة. البحرين تمكنت لله الحمد من وضع استراتيجية مميزة واستباقية لمواجهة فيروس كورونا والحد من انتشاره، وذلك بفضل توجيهات جلالة الملك المفدى الله يحفظه ومتابعة سمو رئيس الوزراء والقيادة المميزة لسمو ولي العهد لفريق البحرين. بإذن الله كلنا متكاتفين وكلنا متحدين، وراح نتمكن إن شاء الله من تجاوز هذه المرحلة بكل نجاح، واللي علينا بس هو الالتزام بالإجراءات والتعليمات الصحية والوقائية اللي تم اتخاذها للحد من انتشار فيروس كورونا. ولابد مثل ما قلنا ونذكر دائما أن احنا نلبس الكمام في الأماكن العامة، بالإضافة للحفاظ على نظافة اليدين باستمرار والبقاء في المنزل وعدم الخروج إلا للضرورة فقط. اليوم بالتأكيد البحرين يعني بسواعد أبنائها تصنع التاريخ، وهذه الفترة الاستثنائية بنتمكن فيها من مواصلة عملية التطور والبناء، وراح نحافظ بإذن الله على كل المكتسبات اللي حققتها المملكة في كافة المجالات. الله يحفظ البحرين ويحفظ كل من على هذه الأرض الطيبة يا رب. وصلنا معكم مشاهدينا لختام حلقة اليوم من برنامج مجتمع واعي، نلقاكم باكر إن شاء الله في حلقة جديدة مع الزملاء فواز ولولوة. في أمان الله ومع السلامة. أمان الله.